ابو عليوه، شنو السالفة؟ يا حلو، ها حبيبه قلبي، ليش تبكي؟ شنو شكو؟ ام محمد جوارينا احسن من عند رجلها، كل شهر يعطيها 30,000. ختولي شنو ام محمد؟ راح اسوي لي السلفه. زين شلون نسوي سلفه؟ عندك قاصه؟ اي هذيك عندي قاصه جوا. شوفي، يوميا اعطيك 1000 واخذ منك بوسه. حلو، يوميا 1000 وبوسه، يلا بالشهر يصير 30,000. يلا تعالي نبدا من اليوم، بس انا ماكل بصل اليوم عادي. يلا اليوم نبدا اول يوم، بس قبر حقك بريحه. يلا تعال، يلا عادي. يلا حبيبي، صار شهر، نفتح القاصه. ها صار شهر، جيبيها وجيبي سكين خلينا نفتحها. هاك زين، خلينا نجيب سكين. الله يطيح حظك. 58 59 60، اقل شوية 60,000. شنو السالفة؟ هيك انا ادري بيه راح يصير 60,000. شلون تدرين؟ انا غير اعطيك يوميا 1000 باعتبار صار 30,000. كان غير ابو محمد جيراننا هم شارك ويانا بالسلفه. شلون يا بنت الدولمه؟